هادي واحد الطلابه قالوا ليها شي محسنين الا عطيناك 100 مليون شنو غادي ديري بها؟ قالت لهم غادي نبني بها الجامع. تعجبوا صافي، قالوا واه طلابه تبني الجامع 100 مليون. وما يسولوها قالوا ليها علاش؟ قالت لهم باش نجلس ونطلب فيه بوحدي. هذا واحد مول الحانوت حصلوه كيعذب في واحد الفار، هما يقولوا لي حشومه عليك اصاحبي سير كتعذب في هذا الفار، علاش حشومه؟ قال لي مرا حشومه عليه هو اللي خلاه كاوكاو واللوز ومشى كلا ال carnet ديال الكريدي. يعيط ليها في التليفون، هو يقول لها ملي تفارقت معاك عاد ارتاحيت. قالت لي انا ملي تفارقت معاك ارتاحيت وتهنيت وتزوجت. تعالى وليد ديال المهدي يقول عمو تفوق. كذا واحد السيد طلعت ليه مرسو الدم هو يزيد بحاله، مشى طلع لواحد بحال شي واحد ال village واللي هو مع قاري شوية القران ولا كيصلي بهم. زيد ضرب شي عام. واحد النهار واحد السيدة دايزه تما جارتهم وهي تضرب عليه، يجي قالت لمرتو قالت لي راه شي راجلك لقيتو بلاصة، قالت لها شنو راجلي كنعطيها الشقوق هو اللي يصلي، قالت لها والله تا ولا فقيه. وهي تمشي معاه، مشات وهي تقول لها الطن وراتو لها، هي خلاتهم حتى بداو يصليو العصر ويدخل من الباب ديال، ما دخلش من الباب ديال الجامع، ما دخلش من الله ملي كيدخل الفقيه، دخلت وهي توقف عليه بحال هو مع ناض قال الله اكبر ضرب عليه ويعاود سجد. بقى شاجد كيقول لي الناس اللي مراه سبحان الله سبحان الله الفقيه وينوض، قال لي مش سبحان الله والله حتى هي بالله. هذا سيدي واحد الفقيه، واحد الفقيه كاين في واحد الجامع عند في واحد الدوار كيكمي، الله يعفو عليه، وما بغاوش يسيقوا ليه الناس ديال الدوار الخبر باش يكمي. ملي ناض المنبر باش يخطب يدير لهم الخطبة ويطيح منه داك كارو، هو خايف يتشوه قدام الناس، هو يقول لي هذا هو الموضوع ديال الخطبة ديال اسيدي. هذا واحد الفقيه في واحد الدوار كيصلي بالناس، واحد النهار هو ركع وهي تزاق له واحد الحزقه وكتسمع في الميكرو طراز، هز البلغته وما رضاش، هرب من ذاك الدوار. دازت شي 20 عام، واحد النهار قال غنرجع حق الدوار راه يكونوا نساو عليا. هو راجع داخل الدوار ويلقى واحد المراة كبيرة كتضرب واحد الولد صغير، قال لها شريف رصاي على الدري صغير ما عارف والو. قالت له هذا راه يعقل على الحزقه الفقيه. واحد صاحبنا تحشش مزيان ورجع للدار بنهار الخميس، راجع مدقدق باغي غير ينعس، لقى مراتو كتسناه ضربه واحد اللبيسه سيكسي وكتسناه مؤلفه، هي كل خميس كيشدها كيحويها. هو بغى ينعس وهي تقول له الراجل اليوم راه الخميس، قال لها اليوم راه الاربع. جبت التليفون هي تصوني على باها، قالت له با شنو اليوم الاربع ولا اليوم الخميس؟ قالها اليوم الخميس. وهي تقول له سمعتي با شنو قال لك؟ قال لك راه اليوم الخميس اصاحبي. قال لها تا باك راه بحالك راه باغي اللي يحويه. هذا واحد السيد مشى للحج ودا معاه مو وختو ومرتو، وصلوا للحج واحد شوية كيسمع مو كتقول يا ربي تسمح ليا خنت بوين ولادي، واحد شوية كيسمع اختو كتقول يا ربي تسمح ليا انا زنيت، واحد شوية كيسمع مرتو كتقول يا ربي تسمح ليا زنيت على راجلي، واحد شوية هو يهز كفوت يقول يا ربي تسمح ليا انا اللي جايب معايا قفات القحاب.